سلوك القطيع أو herd behavior هو مصطلح ظاهرة تطلق على سلوك الشخص داخل الجماعة لما يتصرف بنفس سلوك الجماعة بدون تخطيط أو تفكير. وأول من وضع هذه الظاهرة على طاولة العلم والفلسفة هم عالمين نفس من فرنسا في القرن 19، غابرييل تاردي، غوستاف لي بون. كل عضو داخل المجموعة ما يخدم نفسه بالدرجة الأولى ويحاول يقلل الخطر على نفسه بدخوله مع الجماعة واتباع سلوكهم. يعني باختصار أنه الشخص الأضعف أو الأقل نفوذ ومكانة مادية أو اجتماعية يتبع الأشخاص اللي يعتقد أنهم أعلى مكانة منه بالمجتمع. من أشهر التجارب اللي تبين لنا ظاهرة تأثير المجتمع على الفرد هي اللي قام فيها العالم البولندي الأمريكي سولومون آش في الخمسينات باختبار كان الهدف منه معرفة هل يخالف الفرد باقي المجموعة بطرح مجموعة أسئلة سهلة فيها عدة خيارات حتى مع معرفة الشخص بالجواب الصحيح. جاب شخص وحطه بين مجموعة أشخاص كانوا ممثلين وعارفين إنها تجربة، وطرح عليهم عدة أسئلة وخيارات، وتعمد إن يخليهم يجاوبون أجوبة خاطئة بصوت عالي، وترك الشخص هذا للأخير. ولما صار دوره جاوب مثل باقي المجموعة. لاحظ أيضا أن كل ما كان عدد المجموعة أكبر كان الضغط يكون أكبر على الفرد بأنه يمتثل لرأي الغالبية بجوابه. كرر هذه التجربة مع أكثر من شخص، ومع نهاية التجربة سألهم عن السبب اللي خلاهم يجاوبون بشكل خاطئ مع أنه الجواب واضح وسهل. الأغلبية قالوا نعرف أن أجوبتنا كانت خاطئة، لكن خوفنا من نظرة باقي المجموعة وممكن سخريتهم منا والخوف من الانفراد عنهم شكل علينا ضغط أننا نركب الموجة حقة المجموعة. لاحظ العالم أيضا أن الضغط على الفرد يزداد لما تكون باقي المجموعة ذات مكانة اجتماعية مرتفعة. صحيح أنه هذه الظاهرة تعتبر حديثة، لكن هذا السلوك موجود في الطبيعة البشرية من قديم الزمان، ودائما ارتبطت النظرة لهذا السلوك بالجانب السلبي وللانتقاد، ولأسباب كثيرة، مثل أن الشخص يهمل تفكيره وقراراته الشخصية الخاصة فيه حتى لو كان يعتقد أنها الأفضل. السبب الأهم برأيي أنه الشخص ممكن يضيع على نفسه فرص كبيرة في حياته، ممكن تغير من مستقبله أو تخليه يتخلى عن طموحات وقرارات مصيرية. لكن هل تعتقد أنه سلوك القطيع لازم يكون شيء سلبي دائما؟ أو ليه ما نستفيد منه ونخلي المجتمع يتبنى عادات إيجابية عكس ما كانوا يطبقوه من عادات سلبية؟ لكن هذا الشيء ما راح يكون سهل بالوضع الطبيعي. أي شخص راح يحاول يسبح عكس التيار، قد يربح قراره الحر، لكن غد يغامر بمكانته ونظرة المجتمع له. طيب إيش الحل؟ قدرة الإنسان على التكيف مع أي أزمة أو ظرف قاسي يمر عليه عجيبة، لدرجة قد يتخلى عن عادات كان ما يتجرأ سابقا يتخلى عنها. وهذا الشيء اللي حصل في مجتمعنا حاليا بسبب أزمة جائحة كورونا. جايك موضوع كورونا من كل مكان. ناخذ مثال، لطالما كان موضوع حفلات الزواج والأعراس في بلادنا موضوع جدلي عند البعض بسبب زيادة ظاهرة البذخ والإسراف والتنافس في إظهارها للناس. وللأسف ما عادت هذه الظاهرة محصورة على الناس الأغنياء فقط، بل إنها صارت ظاهرة حتى بين أصحاب الدخل المحدود والطبقة الوسطى، بسبب إحساسهم بأن المجتمع قد ينظر لهم نظرة استنقاص لو ما كان العرس مثل غيرهم، ولو كان هذا الشيء على حسب وضعهم المادي، حتى لو اضطروا أنهم يتدينوا. أنا هنا مو جالس أنتقد الشخص اللي حابب يكون زواجه مستواه عالي بقناعته الشخصية لو كان مقتدر، لكن هذا الفكر على مدى سنوات طويلة خلق فكر عند غالبية الناس باتباعهم عادات وسلوكيات الأشخاص الأعلى من مكانتهم الاجتماعية أو المادية، وكل هالشيء عشان ينظر لهم بنظرة رضا. مع أنه الكثير من الشباب والآباء ودهم يكون الموضوع أبسط من كذا، لكن حاجز الخوف
كان أقوى. حاليا في ظل الأوضاع اللي تعيش فيها بلدنا مع أزمة كورونا والاحترازات المطبقة، رجعت بعض الأصوات اللي تنادي بتيسير أمور الزواج وتبسيطها، خصوصا أنه هذه الأزمة غير معروف متى تنتهي، وكان يكفي أنه شخص واحد يعلن عن زواجه بدون حفلة ومراسم زواج وتشجع عدد كبير من الشباب المؤيد للفكرة، وتتوقف ولو مؤقتا واحدة من أكبر المظاهر السلبية في نظر البعض سابقا. قد يعتقد كثير أن سلوك القطيع له جانب سلبي فقط، مثل ما كنت أعتقد أنا برضو سابقا، لكن الواقع الحالي والظروف اكتشفنا أن بإمكاننا أن نستفيد من هذا السلوك بتوجيه المجتمع ليتبنوا عادات إيجابية كثيرة أكيد أغلبنا لمس بعض منها خلال هالفترة. لكن هل تستمر هذه العادات بعد انتهاء الجائحة؟ أعتقد أن هذه أكبر فرصة ممكن تمر علينا كمجتمع كان يقدس كثير عادات وتقاليد أرهقت فئة كبيرة من الشباب هي موروثة لهم من الجيل السابق، رغم أنهم ما كان لهم الحق باختيارها، لكن الواقع فرضها عليهم، وكان من النادر والصعب أن أحد يكسر هذه العادات سابقا. وبس كذا، واللي يبغى يظل عزوبي ليه دخلت الفيديو أنت من الأساس؟